السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا عادوا اتفرجوا معايا على المطحنة اللي حصلت النهاردة، والله العظيم مدعكة. أنا جايله لكم من امبارح إن أنا هنعمل روتين قوي وعميق للبيت، لأني إحنا في أجازة نص السنة، وأنا احتمال يعني مش ضامنة ظروفي، فمش عارفة هنقدر نعمل على رمضان ولا، والبيت محتاج إن هو يتنظف. هتفرجوا معايا على المدعكة دلوقتي. فإيه، أنا هنبدأ من دلوقتي إن أنا نعمل إيه تنظيفة عميقة. بُصّوا، أول حاجة جِبت حبّاية عيش وعجنتن وركنتن على جنب، لإن إحنا في الشتا وهيحتاج وقت كبير عشان يخمر، فقُلت عشان إيه نبدأ ونمسك الحوض هنا نروّقه عشان نبدأ على رواقة عاد. إيه اللي هيحصل؟ بُصّوا، هو ده البطل بتاع الموضوع النهارده، ده النيش. يعني والله العظيم أفشل اختراع حصل في تاريخ البشرية. حاجة جاية كانت عشان تفرهد البني آدمين وتكفّر ذنوبهم، أو يعني مش عارفة مش لاقية لها تفسير والله. بُصّوا التراب، يا حفيظي يا رب، كمية التراب بلا هدف. أوعى أكون ما حطيتش لايك عشان تتفرجوا معايا على التراب أنتم هتحطوا لايك. افتكرت إن أنا ما فطرتش طلعتي، رُحت دخلت فطرتن ورجعت عشان إيه، نشتغل في المدعكة ديّة. أول حاجة هنبدأ معاه من فوق، نروح ننفضها كويس. بعد ما نفضتها رحت مسكت الحاجات اللي عليه مسحتها، ومسحتها بقماشة مبلولة وإيه، وظبطتها من فوق عشان التراب ينزل لتحت، ونبدأ من تحت عاد إيه على رواقة. نمسك رف رف فيه عشان ما نبهدلش نفسي وما نهداش كل مرة واحدة، لأني ما ضمناش وضعي. عيل يقول لي ما أقش، نبقى أنا جاهزة إيه إني أنا ألم نفسي بسرعة عشان ما نبهدلش نفسي. أنا أمسك رف رف النازلة، نروح ناخده على الحوض ونغسله. وبعد ما نغسله أنا أبقى فارشة قماشة نروح نصفيه عليها، وبعدين نرجع للرف اللي أنا فضيته نمسكه نغسل الفرش بتاعه ونمسحه كويس. ونرجع الرص اللي أنا نمسح اللي أنا هواتي النشفة زي كده. وبعدين نروح إيه الرص، أقسم بالله فرهدة فرهدة وإهانة. أنا عليا بإيه؟ إيه الفكرة في إني أنا نحط لي متحف في الصالة يعني؟ نحط لي معرض ولا متحف في الصالة والناس تجي تتفرج عليه ومش نستخدمه؟ بصوا التراب بالله عليكم، بصوا كمية التراب اللي لممها. والموضوع ده يحصل كل 3 شهور، يعني أنا كل 3 شهور أنعمل أنا 4 مرات في السنة النيش ده. أروح النطفة زي كده. بصوا شايفين كمية تراب، يا ساتر يا ساتر، يعني تراب والله العظيم وهيخلي منظر الصالة المشكلة زي الزفت. إن هو لازم يتعمل عشان إيه الصالة، عشان اللي يجي يتفرج على المعرض ما يقولش علينا حاجة يعني، يجي يتفرج يلاقي نضيف عيال ما، عشان هو إيه حاجات مركونة ومدسوسة. تمام. جيت أدينا هنا إيه غسلتهن وحطيتهن يتصفن ورحت نضفتها. وجيت إيه بص عاد الجمال، والله المشكلة إن هو لما ينضف يبقى حاجة تاني، أبقى حاجة جميلة يعني. بصوا اللمعان وبصوا الجمال، والله غسل وشه يعني زي ما نقوله. بصوا والله خطير لمعة بس والله يا أخوانا بلا هدف برضه يعني. أنظف أقسم بالله أنظف قسى. أنا عارفة إن أنا هنكسي نفسي على الفاضي. فكرت كذا مرة إن أنا نجيب لي حباية كراتين ونلمهم فيه ونقلب دولاب أطفال وخلصنا في الموضوع. يعني هنقعد كل يوم شايلة همة وعايزة نعمل النيش ومش عايزة نعمل النيش. بصوا طب بصوا الرف اللي تحتيه قزاز برضه، وكمية قزاز برضه بلا هدف، والله العظيم ما لها أي لازمة. طب أنا ليه مش نستخدمها؟ إيه الفكرة في إني أنا نحط لي معرض في صالتي يعني؟ حد يفهمني إيه الموضوع، إيه الفكرة يعني؟ أدي جيت غسلت هنا وكسرت لي وحدة، يلا أحسن خليني خفة. كسرتها وبدأت عاد إيه غسلتهم بالمية. مش هنحب بص نحط برسيل ولا بتاع عشان اللمعة بتاعتهم ما تروحش، هي مية لأن تراب. أروح ننزلهم بالمية ونروح نعمل نفس الموضوع، نصفيهن ونروح على ما نصفيهن على ما يتصفى ونكون الرف ده روقته ومسحته ونفضته وعدلته. والصواني دي كانت موضة على أيامي. جبتها. بصوا مش هتتغسل بمية عشان أتصدي، فأنا مسحها بقماشة ناشفة ورجعها تاني. يعني كل حاجة تتغسل بمية إلا الصواني دي لأني ما حساسة للمية يعني. فبعدوها إحنا خليها ما هي قاعدة أصلا، هي قاعدة فرجة، فخليها قاعدة زي ما هي، خليها مسلكة معنا عشان تكمل المنظر بتاع المعرض. تمام. جيت خلصت الرف ده وظبطته وعدلت، ندخل عاد على الصيني عاد اللي على الرص ونعدله ونمدله فيه. بصوا تراب، يا لهوي على التراب. والله العظيم يا اخواننا، والله اللي يشوفه يقول لي سنين، يقول لي سنين ما حد حط ايده فيه. لكن والله العظيم كل 3 شهور نعمله. انا مش عارفه 3 شهور دي يعني المفروض ان هي مده كبيره مثلا، فانا يعني هنعمله كل شهر مثلا كل اسبوع مثلا، مش هنقدر مش فاضيه. ادي جيت هنا ناخدهن غسلتهن ونشفتهن. بصوا لما رصيت، ايه رايكم في رصتي؟ نعرف الرص ولا؟ شايفين الرصه؟ شايفين لما انضف؟ والله العظيم تري يعني حلو شكله، هو شكله حلو ما قلناش حاجه. لكن الميزة مش عارف والله. هو تقريبا العرايس الأيام دي بطلن يعني، متهيألي ما حدش يعمل نيش الأيام دي. الحمد لله يعني أفضل حاجة اتعملت في الأيام دي إن العروسة اتلغى موضوع النيش عندنا بنسبة 90%. ما حدش هيجيب نيش، ويوم ما حد هيجيبه يبقى حاجة بسيطة مش زي المرار الداقق ده يعني. ده خلوا بالكم من الموضوع ده، ولسه ده حوالي نص النيش مش كل النيش يعني.
ولكن هي الموضوع اللي لما تبص الحتة الأخيرة دي شايفين والله لما كمية تراب يا ساتر يا رب. هنا جبت باقة كتيرة مش هنستخدموها والله. يا اخوانا لو حد يستخدمها او شغال فيها دي يقول لي، يمكن يكون انا مثلا ليها استخدام. اصل حنحط صيني، يعني مثلا احنا نفطر ونتغدى ونتعشى حناكله في الصيني، ما اعتقدش يعني. بصوا النظافة والجمال، بصوا لما اتغسل، بص لما اتغسل بقى حلوات ونضفات ازاي. دلوقتي عاد ايه، عاد والله العظيم قدم ظهر على الفاضي. اهينا غسلتها ولمعتها وخليتها زي العروسه، حنقفل عليه لغايه ما نملى حبايه تراب تاني عشان نرجع نشتغل فرهده فيه تاني ونعمله تاني. ما اصلا انا قلت ادب ونستاهل، ليه عامله لي نيش وجايبه ما نلمهم في كراتين ونستفيد بالمكان. اه. جيت انا وشغاله هنا، رحت لقيت حبايه العيش بتاعتي خمرت اهياتي، اروح نعملوا لنا حبايه عيش مرحرح عشان نتغدى، بلا نيش بلا كلام فاضي بلا قله ادب. ناخد عجينة ونروح نعمله. وأدي عملت لهم حباية كشري يتغدوا. وإيه، اعملوا لايك واشتراك يا خياني، والسلام عليكم.